يعني نحاربوا فيها. اكثر من هذا، كاينين اللي حتى شجنوا، récidivistes، ممنوع، ما عنده حتى واحد الحق يفرض السلطان نتاعو على المواطن، ممنوع، يمنع منع باتا لأي كان اللي حب يتحصل على امتياز، حق الامتياز. كاين قانون دار على مستوى وزارة الداخليه، ما حبوش يحترموه.